طيب نسقسيك. oui خويا. عادي لهم dédicace. dédicace جماعة خوتي كاع، ما كانش dédicace هذا خويا، ما كانش كاع يعرفه. ايوا الله يحفظكم. يموت عليكم. شكون هذو اللي يحفظكم اللي يموت عليكم؟ شكون هما بصح؟ واحد قال لي ليلى سعيدة، قلت له دي ليلى وخليني سعيدة. بين سقسيك la maison Condor مثل على الشيطان تعطيك التلفزيون. يا la maison Condor شلو لي télé ولا قلشكم بال dédicace والله. هاي بين سقسيك، هاي شحال بيتي، هاي اصغر رياض. رياض طارزون اللي بدلها ب 5000. طلعني في الحاجة. رياض قلت له تلفزيون اصغر تلفزيون هذاك قديم، قلت له مالك علاك مخليه؟ شا قال لي؟ قال لي فيلم قديم راه فيه. خويته طاحت هذيك زهيه بن عروس، طاحت تعويته، طاحت والله طاحوا les anciens كاع. زهيه بن عروس اللي كانت دير هي نعيمه ماجر طاحوا. قلت لهم مالكم؟ قالوا لي لا كنا في ال télé. انا ça fait longtemps انا ما شربنا لا ما لا والو. قلت لها جيب لنا قرعه، ما شربت مسكينه. قلت لي بصح الدنيا تبدلت. جبت عندها لقيتها عندها ارفر قديمة تاع 4 دورو فيها كبش. قلت لها ما تمشى هذيك؟ قالت لي بشري كاران. قلت لها هذه ماش تمشى. ايش قالت لك؟ انا نايمة بعروس هذه ماش تمشى. ايش قالت لك؟ والله يا كوندور شادر فيا. قول لك كوندور طونا تلفزيون. لا الحمد لله يا ربي. خليني télé. صح عطيني télé، انا ما نديش télé. ديت télé، انا ما نديش télé. هي مهم طوني هنا. موت عليكم خوتي، كل عام انتم بخير، تصوموا بالصحة. انتم خايفين من رمضان واحد من نوض من ياكل شوية. مالك خويا؟ كل شوية سلاطه ونوض ربي كيما شعرت ياكلوا. الرسول صلى الله عليه وسلم شا قال؟ صلى الله عليه وسلم، بسم الله الرحمن الرحيم، شا قال؟ قال نحن العرب ناكل واذا اكلنا لا نشبع. ما تاكلش حتى تشبع مواطن، مواطن ما تاكلش حتى تشبع.